نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون أيها السادة، إن اللغة العربية لغة أمة، لغة عالمية لا حدود زمانية لها ومكانية تحصرها. كلما ازددنا تمسكا بها ازددنا رقيا وتطورا. كيف يمكن لابن اللغة العربية أن يشوه لغته بترقيعها بكلمات أجنبية؟ كيف يقبل أن يخرجها عارية من نطقها وهمزاتها؟ مخجل أن يخطئ ابن العربية في الكتابة بلغته، مخجل أن يجهل ابن العربية أسماء علمائه الأوائل، مخجل أن لا يقرأ ابن العربية تراثه العظيم. العربية يا قوم حسناء بهية الطلعة لا تقبل إلا إحسانا، والإجادة في صياغتها في التودد لها والرقص بإتقان على أنغام حروفها. تربت يدا ومن لم يظفر بها. عربيتنا بحر لا ساحل له ذاخرة بالمفردات والألفاظ الراقية الجميلة عامرة بالمعاني المتفردة. تلك الحسناء سيخبو نورها ويهرم شبابها وتتجدد مفرداتها الفصيحة إن تركتها وهجرتها ولم تتبن الدفاع عنها وابذل أيها المسلم فلتقف لبنة في بنيان الدفاع عنها وابذل قصارى الجهود لإحيائها وترقيعها وتوسيع رقعتها شرقا وغربا، وارجع إلى ماضيك الباهر وتاريخك المغبوط. أنا أكتفي بهذه الكلمات.